سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ياك هانيين؟ مبروك عواشركم. معكم منوعات خديجة ام سلوى. انا غبرت عليكم اليوم، جيت نحط المقادير ديال المسمن العادي. عندي واحد ال commande، غير شي حاجة قليله. المهم بقاو معايا نوريكم المقادير ديال المسمن عادي، كيجي بحال ديال الزنقة ولكن ديال الدار ما كاين احسن منه. هنايا البنات انتوما نقاد الكاميرا بعدا. هنايا البنات عندي هنايا كيلو ديال الفينو، واحد ربعه ديال force، المهم بلا ما نقول لكم بالكيسان. وهذا عندي واحد شوية تاع الملح، واحد شوية تاع الخميره، ما تقويش خميره بزاف. المهم نبداو العجينة، نخلطوا هاد العناصر ونبداو نعجنوا فيها. انا عندي العجانه ولكن كنفضل بالقصريه احسن. ندلكو العجينة مزيان حتى نجمعو هاد الخليط هذا. المهم ندلكو هاد العجينة، ندلكوها مزيان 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 حتى كتولي مطلوقه ورطبه في يدينا، ماشي مطلوقه بالماء، المهم كتولي رطبه. ندلكوها مزيان، هذا كنورقوها ونخليوها ترتاح بعدا شوية ونورقوها ونبداو. المهم البنات ها هي العجينة ملي عجناها كتجي شوية هكايا، شوية مرخوفه، ما ترخفوهاش بزاف. انا حيت ما عنديش عجانه درتها غير في هاد السوبيره هادي، ونخليوها شوية ترتاح. البنات هنايا عندي الزيت، عندي هنايا الزبدة ها هي ذوبتها، عندي هنايا الفينو. غنخلط مع هاد الخماره هادي باش غادي نقرصوها في المسمن، باش كيجينا المسمن كيجينا هشيش ومنفوخ. هذه هي الطريقة البنات، هكا كنخلطوا الخميره مع الفينو. هانتوما نخلطوه مزيان مع الفينو باش في التكراس كديري الزبدة وترشي الفينو في هاد الخميره كيجي منفوخ وهشيش. نخليوه على جنب. هنايا الزبدة باش غادي ندهن المسمن، هنا الزيت باش غادي نورقو. هذا هو، بقاو معايا هانتوما البنات. هذه هي العجينة ملي دلكتها مزيان، شوفوا هاد الفقيعات كيولي بحال هكايا حيت مدلوكه مزيان. المسمن كيبغي يدليك، المهم اي حاجة كيبغي يدليك. هادشي علاش ما كنحملش انا العجانه، لان ما كتبردش ليا قلبي في الدليك، فهمتوا؟ كلشي ماشي حاجة ماشي ديالي صافي. هانتوما البنات دابا نبداو نكورو، ناخذوا هاد الكويرات صغيورين نديروهم صغيورين هكا هانتوما، ونحط هنايا في الطاوه باش عاوتاني نخليوه حتى ترخى، زعما تطلق العجينة في التكراس كتجيك ساهله دغيا كتطلق معكم في التكراس. المهم البنات هنايا غندير ال potager حيت باش تورق ليا العجينة غنديرها في ال potager. متقويش الزيت حيت كاينين الناس ما كيبغيوش المسمن يكون ميدم بزاف، حيت غندهنو بالزبده وشوية الفينو شوية باش ما تلصقش لينا العجينة في يدينا، ما تقويوش الزيت. هنا غنديرو الزبدة، غنديرو الفينو ها هو معاه الخميره، وغادي نتنيو هكا. وهكا نجيو هكايا وندهنو. انا كنمسح هكا باش ما يجيهمش مسمن اليد. هانتوما البنات هكا غادا كنلوي كيجي مورق. نشدو هادو ندخلوهم هكا، نديرو لها بحال هكا. هانتوما انا غنديرو غير رشيشه، ما نقويوش الزيت بزاف، غير رشه باش ما يلصقش لينا المسمن. المهم البنات دابا نبداو نحطو في المسمن. بحال هاد المقيله راه غتهز لينا 3. كدير هاد الفقيعات نحاول باش نقادوهم 3 في المقله. نرشو شوية الزويته هكا. البنات اليوم غنوريكم النهاية ديال المسمن هذه ديال commande. هذا مهم غاتو محمر. يلا ديروا لي ال abonner وديروا لي اللايكات وخليتكم على خير وبسلام عليكم. ها هو المسمن اخويتي، ها هو هذا هو المسمن. عاود ال commande هذا، ها نتوما اللي بغات شي حاجة نصوبها ليها، حريشات، مسمن، حلوة، اي حاجة بغيتوها راه كنصوبها. يلا بسلام عليكم البنات.